السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم حسين. رجعنا لكم اليوم بفيديو جديد وحلقة جديدة. مثل ما تشوفون يا شباب، اليوم راح نلعب حرب البيض. okay شباب، شفت هاي السلسلة عليها دعم يعني هواية، والله صراحة يا شباب شفت عليها دعم، فقلت خلينا ننزل حلقة ثانية، وقالوا لي استمر بهاي السلسلة لا لا. وطبعا هذا skin الجديد، okay، شنو رايكم بيه؟ okay شباب، فخلينا نروح ندخل game. بالبداية خلينا احول ال setting، احولها first now. okay شباب، بس خلي يحمل. okay، نروح، لا ما على profile، video، نسوي first person وهون ندوسها. okay شباب، صراحة يا شباب والله ذي الساعة يعني دخلت بحرب البيض، دخلت. okay، game، ندخل بأكثر game لين ما بينا ننتظر. okay، ادخل، شو السالفة؟ okay، دخلنا. okay شباب، صراحة ذيك الساعة يعني انا بده والله باخر لحظة دخلت. المهم شباب، ذيك الساعة والله صراحة يا شباب صورت، يعني انا وجاي اصور وصلت دقيقة 9 وكان ينقطع التصوير. ليش؟ صراحة ما اعرف، اعتقد ذاكرة. المهم فقلت خليني امسح كل الفيديوهات اللي انا مصورهن، مو بالقناة يعني بالاستوديو، فمسحتهم كليتهن، وهسه رجعت راح اصور. okay شباب، وذاك صراحة شباب ردت اسميها الحلقة دعستهم وبيضتي مكسورة. صراحة شباب دعست ثلاث تيمات، يعني انا ال team الرابع ودعست ثلاث تيمات وبيضتي مكسورة. شلون؟ ما اعرف. لا تقول لي والله دعستهم كليتهم، حرامات والله، يعني لو الفيديو حرامات، يعني لو منتظر، لو ماسح الذنيشة ومصور والله كانت تصير حلقة رهيبة. okay شباب، ومثل ما تشوفون هسه حاليا وضعي كلش جاهز، دروع عندي واكل عندي وبلكات عندي وسيف عندي و pickaxe، فخلينا نروح ندرعم. وهذا طبعا هذا هكر، إيه لا تقول لي ما يعني لا تقول لي شلون، ما اعرف والله صراحة، بس هذا هكر لان اول ما بدينا لقيته لابس chest plate diamond. okay، فخلينا نروح ناخذ بالنص حتى نروح. okay، خلينا نقمز، نقدر نوصل. okay، والله باخر لحظة وصلنا. okay شوف، خلينا ناخذ هذا الذهب، نحتاجه حتى نصنع سيف diamond. okay، وخر يا ورع، تاخذه من قبالي، والله بشوفك الويل اليوم، بشوفك الويل. Okay، والله راح يقتلني. okay، دعسناه دعسناه، وعنده chest plate diamond، والله مرة حلو green. المهم يا شباب، خلينا نعوفهم ونروح لجزيرتنا، لان هذا صراحة عنده chest plate diamond فكلش حلو. خلينا بالبداية ناكل. اكو احد ورايا؟ لا، خلينا نمشي على راحتنا. Okay شباب، خلينا نرجع بسرعة لمنطقتنا حتى يعني نضبط امورنا. Okay، نقدر ننزل. Okay، بالبداية، okay والله شوف اشكال والوان عنده. بالبداية ننزع هذه ونشمرها هنايا. Okay، ونجيب ال diamond نلبسها. Okay، هسه هاي اول خطوة. ثاني خطوة السيف راح اخذه iron طبعا، وهذا مبقي ال pickaxe طبعا اكيد. هذه السهام هنا، الاكل هنا ايضا. Okay، خلينا ننزل هذا gold، لا حرامات. شو اسوي بيه؟ شو اسوي بيه؟ والله صراحة ما ادري. راح اسوي بيه انه اعتقد ما احتاجه. Okay، لا نحتاجه نحتاجه. راح تقولوا لي شلون؟ هسه راح اقول لكم. نصنع سيف diamond احسن من ما نعطيه صاحبنا. Okay، راح نعطيه سيف ال iron. Okay، ونعطيه 7 gold. Okay، مبروك عليك صاحبي. Okay شباب، خلينا نروح. تجي وياي؟ يجي وياي هذا لو لا؟ Okay، شننطي بعد؟ ما عندي شي انطيه اياه. Okay، فخلينا نروح ندرعم على ال team. الاخضر. okay، بلكات عندي، اكل جاهز، سهم. okay شباب، okay، والله ردنا نوقع على شوية. okay شباب، هذا البنفسجي وياي. okay، ما دام صرنا اثنين عليهم، خلينا نروح نطبلهم. okay شباب، يلا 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 يلا. okay، ان شاء الله ندعسهم. روح على البيضة. okay يا شباب، okay شباب، نقدر ندعسهم. دعسناهم دعسناهم. okay شباب، قدرنا ندعسهم بسهولة. راح يجون والله 3 علي. شو السالفة؟ ما عندكم يعني. طبولي طبولي. لا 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 لا، راح اموت. لا والله متنا، حرام. نحتاج الذهب. وين الذهب؟ okay، وين الذهب؟ okay شباب، وينك يا صاحبي؟ تعال، وين الذهب؟ والله حرام، لو مسوي صندوق واني فاتحه ما احسن لي. راح يجون يدرعمون علي ويطبون بيا جول. okay، ان شاء الله ما يرجعون علينا. خليني اروح اضبط وضعي بسرعة. ناخذ سيف، اخذ هذا وبسرعة، يعني مال استعجال. 1 2 3 4. okay، خلينا نلبس البنطلون بالبداية، وال chest plate، والبوت والشفقة، يا شفقة وال شو يسموها، ما راحت من بالي. okay، ناخذ بلوكات، ناخذ بسرعة بسرعة بسرعة، لين 100% راح يرجعوا لي بلوكات هذن. okay، خلينا ناخذ دروع، اخذنا. يحتاج لنا اكل. okay، اكل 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 اكل. راح اخذ 12 كلش كافيات. okay، 12 والباقي بلوكات. pickaxe ايضا راح اخذ خشبية. okay، ناخذ pickaxe خشبية، يعني هيجي مال واحد مستعجل، ونشوف يطبونا لو لا. okay، طبونا طبونا، اعتقد منه لا. okay، نضبط امورنا. ال pickaxe هنا، اللي هذول هنايا. okay، هسه احنا جاهزين نروح ندرعم. يلا نروح البيضة طبها مرة. okay شباب، slime ball. والله شو السالفة slime ball. okay، خلينا نطب هذا، هو ما يدري. نقدر ندعسه، نقدر ندعسه وهو سيفه diamond. والله صراحة يا شباب، ذولا الهكر والله بذعوني، بذعوني. شنو بذعوني؟ بزعوني. المهم يا شباب، خلينا نروح نطفر، ناخذ pickaxe، يعني نصير ذولا، شايفين ذولا الانتحاريين؟ اي يسموهم انتحاريين، يعني بس يشيت على البيضة رأسا. okay، شلون اني ذيك الساعة رأسا شيتت على البيضة؟ شو تسوي انت يا ورع؟ يشاقة هذا؟ والله حرام، يعني لازم ارجع اجيب بلوكات. لا يعني والله اني صرت اكبر noob، اكبر noob بتاريخ حرب البيض. راح اسمي الحلقة اكبر noob. okay شباب، ناخذ pickaxe ودروع. ايه ما احتاج دروع رأسا، ما اريد دروع يا ورع، نريد رأسا. عجيب، يعني ليش؟ okay، الشحن شحن ولي. okay يا شباب، خلينا ناخذ دروع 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 دروع، يا دروع بلوكات. يلا بلوكات على السريع على السريع على السريع، نروح نشيت لهم. شيت، امشي نشيت، حال نموت نخسر اي شي. ما يعني ما ظل خاتل بجزيرتي. زين بالله جماعتي وين راحوا؟ جماعتي وين راحوا؟ والله صراحة جماعتي تعبانين حيل، لو يجوز جاي يدعسون. ذهب ما نحتاجه. okay خلينا ناخذه، يجوز والله يعني نقدر ندرعم عليهم. okay يا شباب، فزنا بحرب البيض. شنو ما يقول لي ذا جول، يقول لي ضربوني، طلعوني من ال game. والله ليش؟ لان ما شو اسمه طرت بال server. شباب والله ذول ايش تحجون وياهم؟ okay، team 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 team. okay شباب، راح نبدي حرب بيض جديدة. okay شباب، والله صراحة ذيك يعني تعجبت على ذيك. شو يقول؟ ايش كاتب؟ كاتب شو اسمه، يقول لي لا تستطيع الطيران في هذا ال server. واني وين طاير؟ ذول ايش تحكي وياهم يا شباب؟ والله عجيبة غريبة. okay شباب، راح اسمي هذه الحلقة حلقة اكبر noob في تاريخ حرب البيض. okay يا شباب، فخلينا يحمل ال map 20 ثانية، مو مشكلة. okay شباب، رجعت لكم ورا ما بدا ال game. okay، بالبداية نفس هذا. okay يا شباب، اخذوا ال clay. يا انت نوبة، انت 100% noob. okay، انت noob 200%. ناخذ، نروح رأسا للنص، نجيب ال gold حتى نقدر نصنع سيف diamond. okay يا شباب، طبعا انا يعني ما ظل ثابت بجزيرتي، رأسا اخذ بليكات واروح جيد بالنص، اخسر اموت مو مشكلة. okay شباب، okay، بالبداية نسوي هيجي. احنا ال team الاحمر، مو مشكلة، احسن team، team البنفسجي والاحمر. okay يا شباب، okay شباب، رجعت لكم ورا ما سوينا طريق ما جهزت اموري. okay شباب، وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسى تحط like، اشتراك، تعليق وبس. لا، like، اشتراك، تعليق. وراح تقول لي ليش لغيت الفيديو؟ راح اقول لك شباب، همين طردني من ال server، كتب لي دونت كانت فلاي، يعني لا تستطيع الطيران في هذا ال server، فاضطريت الغي المقطع وبس. اتمنى منك تحط like واشتراك وتعليق، ومع السلامة.